طبعا هون الدكتور علاء، السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك دكتور؟ شو اخبارك؟ طبعا نتشرف فيك دكتور عربي في مدينة فلبت. اعطيك الكارتة تاعيتي عشان تصرف لي الدواء. تمام. هلا الدكتور حط لك الوصفة على البطاقة، هي الوصفة الإلكترونية الجديدة. مباشرة أنا فيني أصرف لك إياها من عندي هون بالصيدلية عن طريق الجهاز، أو فينك أنت من البيت. هلا في عندنا نحن تطبيق جديد أنا حكيت لك عنه، ما في داعي تجي لعندي على الصيدلية، مباشرة عن طريق تطبيق من محلك ShopFinda. تماما. بفوت عليها الواحد وينزل تحت على العروض بيلاقي الكود. تمام. يعمل له scanning، وهذا الكود بس خاص للصيدليه تبعتك. هذا الكود بس خاص للصيدليه تبعتي، عن طريقه انت فينك تنزل مباشرة تبعت الوصفة الالكترونية لعندي. وطبعا اذا مو بس الوصفة الالكترونية، اذا كان في عندك كمان وصفه عادية اللي هي الورق، الوصفة الورقية اللي مثل هي. ايوه، يقدر كمان انت فينك تعملها صورها وتبعتها، لانه التطبيق في خدمة الشات راح يقدر يكتب لك، يعني بيصور لك بنفس التطبيق وبعث لك الصورة. تمام. شكرا كثير دكتور. طبعا دكتور علاء موجود في مدينة فيلبرت، العنوان هو ال Thomasstraße 2a في مدينة فيلبرت. طبعا العنوان راح دكتور علاء. تمام. بدي اضيف شغله كمان، نحن في عندنا للزباين الدائمين عندنا اكيد في نظام النقط اللي هو بيجمع نقط، مجرد ما تكتمل هي عنده النقطة كمان في عنده Gutschein بقيمة 5 يورو فينا يصرفوا من عندنا. عن كل صرف Rezept او من 10 يورو بيحصل كمان على نقطة، ووقت بيكتمل معنا هون ال Treuepass بيحصل على Gutschein بقيمة 5 يورو. شكرا كثير دكتور. اهلا وسهلا، شرفتونا.